نظبط كلمة اشتراك. Good. انا رجعت؟ ايه رجعت. اهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد بحلقة جديدة يا جماعة الخير. كيفكم guys؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم. ان شاء الله اموركم تكونوا بخير، ان شاء الله اهلكم يكونوا بخير، ان شاء الله كل شيء عندكم يكون بخير وصحة وسلامة okay جماعة الخير، طبعا اليوم عملت هذا الفيديو بعنوان انه لا شيء، هذا الفيديو عنوانه لا شيء. okay جماعة الخير، طبعا بحب يصدقني يصدقني، ما بحب يصدقني يصطفل. انا زلمة عطشان. هو مي مفيدة. okay يا جماعة الخير، طبعا عملت لكم هذا الفيديو بصراحة لانه شفت كتير محبة منكم اخر فترة يا جماعة الخير. okay يا اخوان، وبصراحة يعني اشتقت لكم والله، والله اشتقت هيك كتير لمحبتكم اللاهفة لإلي. الله وكيلكم يا جماعة الخير، واشتقت لكم هيك كتير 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 كتير، هيك هيك اشتقت لكم هيك. الشوق يدفعني لكي ارى متابعيني. الله وكيلك انت وياها. فاذا وصلت لهاي المرحلة يا عزيزي المشترك او المشاهد وما اشتركت، يعني حاطط لك هون كلمة subscribe، كلمة اشترك، فزيت في زر احمر مثل هذا هيك، انقر عليه هاي okay على فكرة، بس ما بعرف ليش صارت معي. okay يا جماعة الخير، اللي ما بيعرفني انا اسمي محمد عبد الرحمن زهيران، زهيران مش زهران، عشان ما حد يكتب لي في الكومنتات زهران، زهيران بالياء. okay يا جماعة الخير، انا شاب من سوريا، من ادلب، عمري 22 سنة، صانع محتوى كوميدي. واكيد يا جماعة الخير بنركز انه يكون المحتوى لجميع الفئات العمرية. بس قبل هيك يا جماعة الخير، نحن وصلنا الحمد لله رب العالمين، الحلم الاول عندي تحقق، وصلنا 3000 اخ واخت وعم وجد وجدة واب وام وعمة وخالة وست اولاد، اطفال صغار، نساء، كلياتكم كلياتكم هيك كلياتكم. okay يا جماعة الخير، اخر فترة شفتوا فيديوهات ام خرطوش، كيف قاعد عم بعمل لكم فيديوهات ام خرطوش، كيف قاعد عم نصنع محتوى. صنعنا فرق كتير كبير يا جماعة الخير، الحمد لله رب العالمين، بفضل دعمكم، بفضل كل حدا فيكم شاف هاي الريلات وحبها عن جد وحب يدعمني بزر ال like. كل حدا فيكم شاف هاي الفيديوهات وحب يعملنا subscribe، كل حدا فيكم ساهم بنشر فيديوهاتي، ساهم بنشر هذا المحتوى الحلو، شاركنا طريقة حلم كتير حلوة وبدأ معانا من مسيرتنا ومن بداية القناة. طبعا يا جماعة الخير يلي ما بلش معانا ببداية القناة، يعني سبحان الله كيف كنا نصور وكيف كان المحتوى تبعنا، يعني كنا ما نعرف حرفيا نمسك كاميرا، وكان ما عنا عدة ولا كنا نفهم بشي يعني، ولكن فضل رب العالمين ثم فضلكم ثم فضل كل حدا عمل like و share و subscribe وجرب انه يضغط على ال link ويشوف شو واصله من رابط اليوتيوب ويتابع ال reel ويحط like ويضحك. انا هون بكون خلصت مهمتي معك يا عزيزي المشاهد، اني ضحكتك، رفهتك، وانه المحتوى يكون مناسب لابنك ولابنك ولإلك كمان ولإلك ككبار وصغار. شكرا، ما في داعي للتسقيف، ما في داعي، ما في داعي، ما في داعي لحدا يصفق لي، خلص شكرا شكرا شكرا. okay يا جماعة الخير، طبعا انا بحب اشكركم على كل هذا الدعم يلي ساهمتوا فيه وساهمتوا بمحتواي انه ينتشر. عن جد انا كثير كثير مبسوط بانه رب العالمين عم بيوفقني. طبعا يا جماعة الخير، واجهت انا كثير صعوبات في حياتي، واجهت كثير مشاكل في حياتي، ولليوم عم بواجهها، والحمد لله رب العالمين. وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم، وعسى أن تحبون شيئا فهو خير فهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الحمد لله رب العالمين يا جماعة الخير، الذي وهبني 3000 أخ وأخت، وهبني هاي القناة الحلوة وهاي العائلة الصغيرة الجميلة جدا اللي أنا من نفسي مبسوط فيها ومبسوط. عم نكبر يا أخوان كل يوم درجة درجة، عم تساهموا أنتم بنشر فيديوهاتي أكثر، عم تكون تعليقاتكم حلوة بعض الشيء احيانا، يعني طبعا ما في كومنتات ابدا عندي بالريلات، بس انه الحمد لله رب العالمين لايكاتكم عم تثبت وجودكم يا جماعة الخير. انا بشكركم كثير، وان شاء الله يا اخوان حنكمل سوا. وما حيوقفني اي شيء. الحمد لله رب العالمين، الله وهبني هاي القوة يلي قدرت اني اكسر حاجز الكاميرا فيها كبدايتي انا كصانع محتوى. قدرت اني اكسر حاجز الكاميرا لاقدر احكي معكم انتم كمتابعيني، وقدرنا نصنع محتوى، وقدرت اثبت حالي في بجدارة بقوة التمثيل الكوميدي بفضلكم انتم. طبعا يا اخوان انا ممنون جدا جدا الى كل شخص قرر بان يضع زر ال like، عن جد والله العظيم يا اخوان I love you جدا كثيرا والله. okay جماعة الخير، وبالمناسبة الى جميع الشركات اللي بالكرة الارضية الموجودة اللي عم تتابعني هلا، انا الحمد لله رب العالمين صرنا بفضل متابعيني صرت اقدر اتلقى اعلانات. طبعا اي حدا بده اني اعمل له اعلان بيقدر يتواصل معي على حساب التيك توك او حساب الانستغرام او الرقم اللي راح احط لكم اياه بالفيديو. وانا ام خرطوش وابو خرطوش وخرطوش، ايه نعم انا الثلاث شخصيات اللي كنت عم مثلهم. واذا وصلت معنا يا عزيزي وعزيزتي المشاهدين الكبارا صغارا جدا وستا وخالة وعمة، إذا وصلتوا معنا أعزائي المشاهدين إلى هاي المرحلة أو إلى نهاية هذا الفيديو، فبحب أقول لكم إنه شكرا كثير كثير من أعماق القلب لكم يا جماعة الخير بإنكم عم بتساهموا بنشر فيديوهاتي أكثر. حبيتوا تعطوني فرصة لتستمعوا لإلي. وكان معكم يا جماعة الخير محمد عبد الرحمن زهيران. طبعا الكلام لا يكفي عن الشكر، عن كمية الشكر اللي عم وجه لكم إياها من قبل الكاميرا. والله العظيم يا جماعة الخير قلبي من جوا هيك غص، بدي دمع يا جماعة الخير، بس الحمد لله رب العالمين بفضلكم انتم يا اخوان رح نقطع كل مرحلة ومن اعلى الى اعلى ان شاء الله. وكان معكم محمد عبد الرحمن زهيران من قناة خرطوش جيش الخراطيش. حبكم كثير يا جماعة الخير، وان شاء الله في ريلات جديدة، وتابعونا على حساباتنا يا جماعة الخير هون. وكالعادة يا جماعة الخير بشوفكم على ريلات جديدة من ام خرطوش. Love you guys.